ابوي على اساس ابو كوب زعل. الله ابو كوب. يا ابي ابو الكوب من نوع الي؟ لا. من نوع الي. من اسود الي تختار من نوع. شنو هالزواحف؟ زواحف مو تقين معي زحافش مثل انا اب الزاحف تمساح. لا انا مو على نفسك، ما عندك حجله تمشي بيها؟ لا والله عندي سيارة جار. حبيبي روح الماما. ماما نايمة هسه. يا ماما يا دادا يا عمو الرقم. يا رقم تريد؟ ثلاجه؟ يا عندي رقم الماطور. والله جديد. ابو الكوب ما يبي. شوف هذا ما شيء ما بديته، وهذا اللي اخذنا راقب علامة. خلي نروح نراقب. باعي هاي شلون نتحارش بيهم. صدق الله. ما عندك اخوان؟ لا ما عندي اخوان. تعال تعال علي الزواج. تعال تعال. اوه شنو الزواج؟ بنات قامت تسحب على ولد؟ اي ليش لا؟ تعال هاك هذا رقم باتك. لا لا لا. تعال انت المستفاد يعني زعفه وانت المستفاد. تعال ابو الاسود تعال تعال. اقول له لا.